السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله في الفيديو ده وانا رجالة هنتعرف على انواع معجون العربيات: معجون البلاستيك، المعجون الفايبر، الستوك، الكومبي، المعجون الخاص بالصاج المجلفن، وايه هو المعجون المناسب اللي المفروض ينزل على كل عربية. احنا عارفين العربيات طبعا في عربيات بتبقى صاج مجلفن وعربيات المونيوم وعربيات معدن، كل عربية وبيكون ليها معجون وحاجة مخصصة تنزل عليها علشان خاطر ما يحصلش معانا طرقعة معجون وكلام من ده. ان شاء الله الفيديو دون لازم تتفرج عليه، فيديو مهم جدا علشان خاطر لما يجيلك عربية تعرف الخامة المناسبة اللي المفروض تشتغل بيها. ان شاء الله نختصر الموضوع يا رجاله. المعاجين اللي احنا دايما بنشتغل بيها وبتكون موجوده معانا على طول المتعارف عليها بتكون 5 انواع. المعجون اللي هو الستوك، المعجون الستوك المعروف اللي هو موجود يعني في السوق، تمام. وفي عندنا معجون بلاستيك اللي هو بيكون لونه اسود، دون بيكون معجون خاص بالاكسدامات البلاستيك، خاص بالاكسدامات، تمام. وفي عندنا معجون كومبي اللي هو المعجون الدوكو، بيكون في انابيب كده هون، يعني حاجه مستحدثه شويه. وبعد كده هون معلش بيكون في حاجه معجون فايبر، العلبه مش متوفره معايا دلوقتي. في معجون فايبر اللي هو بيكون لونه مخضر كده هون يا رجاله، ماشي. دون الحبيبات بتاعته عاليه وبيستخدموه احيانا للملو علشان خاطر يملأ مساحات كبيرة، واحيانا بيضربوه على المعجون اللي هو العادي بنسبة 25% من دون و75% من دون، بيخلطوهم على بعض عشان خاطر يملأ معاهم او حاجة يعني. وفي بعد كده عندنا المعجون الخاص بالصاج المجلفن، تمام كده يا رجاله. طب نعتمد على بركه الله ندخل في الشغل كده على طول. المعجون يا رجاله، المعجون اللي هو اللي موجود في السوق، المعجون اللي هو الستوك، الحاجة الأصلي، المعجون الأصلي التمام المظبوط دون بينزل على المعجون، بينزل على الصاج المجلفين والألمونيوم، وفي نفس الوقت بينزل على الحديد. لكن تراجع النشرة الفنية، لأن في معاجين موجودة في السوق بتكون خاصة، ودون في السوق المحلي بتكون خاصة بالحديد بس، ما ينفعش تتمعجن على ألمونيوم، ما ينفعش تتمعجن على صاج مجلفين، ما ينفعش تنزل على الكلام دون. اما في معاجين حديثه نازله بيكون عندها صلاحيه ان هي تنزل على الصاج المجلفين والحاجات دي. طيب في حاله لو انا معايا المعجون التاني وجالي عربيه صاج مجلفين، اعمل ايه في الحاله دي وانت معكش المعجون اللي هو الستوك، اللي هو المفروض ان هو حاجه محترمه كويسه بينزل على صاج مجلفين، معجون من العادي كده؟ انت لازم تصنفر الصاج المجلفين بتاعك وتبدا تديله اوبوكسي، وبعد ما الايبوكسي طبعا تخشن الصاج المجلفين او الالومنيوم وتنزل ايبوكسي، وبعد كده تنزل بالمعجون. ينفع تنزل بالمعجون اللي هو لو مستورد وحاجه كويسه وبينزل على الصاج المجلفين ينفع عادي، ولو ما معكش ينفع تنزل بالمعجون اللي هو موجود في السوق المحلي اللي هو بتاع المعدن بس. لكن شرط ادام هتنزل على صاج مجلفين او الومنيوم او المعادن دي، لازم تصنفر المعدن دون وتديله اوبوكسي، بعد كده تنزل عليه بالمعجون اللي هو مش مخصص للالومنيوم حتى، عادي يعني بقى. تمام كده يا رجاله، القصه دي مفهومه؟ اي حاجه مش مفهومه يا رجاله يا ريت تسيبوا لنا في التعليقات، قولوا لنا ايه اللي مش مفهوم، وعادي ان شاء الله ننزل لكم الشرح، مفيش اي مشاكل. الفكره اهم حاجه ان المعلومه توصل، تمام يا رجاله. طيب ادي قصه المعجون دي مفروغ منها، تمام. المعجون دون طبعا اهم حاجه ينزل قشره جرد، طبعا بيتقلب مع المصلب بتاعه، بياخد المصلب بتاعه دون بتكون نسبه المصلب بتكون من 2 ل 3%. واحيانا لما بنيجي نفتح انبوبه المصلب ده يا رجاله، لو جينا ناخد بالنا وجديده كده اهو، تلاقي بينزل منها حاجه زي الميه كده اهو، حاجه زي الميه كده يا رجاله. الميه دي شايف شط الميه دي ما ترميهاش، الميه دي ما ترميش، دي تقفل الغطا تاني وتبدا اللي انت تقتل في الدواء دون وتقلبه كويس عشان خاطر المواد الكيماويه كلها تتقلب مع بعضها كويس، عشان في ناس بترمي الماده دي عادي، مش شرط اللي انت ترميها. وهنا لو ناخد بالنا في عندنا هنا اهوت كده هون، هنلاقي هنا زيت. الزيت دون ده بتكون حاجه خاصه بالمعجون، يعني ما ترميهاش، دي تقلبها وما تحطش مكانها تنر. انت عايز تخف المعجون، الشركه اللي انت جايب منها المعجون المفروض ان هي بتديك انبوبه كده هون فيها الماده دي خاصه بالبوليستر دون مكان التنر، ما يتحطش تنر. وفي عندنا بعد كده هون المعجون اللي هو الخاص بالبلاستيك الاسود دون،
ده للاكسدامات البلاستيك ونفس لون الاكسدامات دون عنده مرونه وقابليه ان هو حتى لو الاكسدام اتخبط او حاجه ما يطقش. تمام يا رجاله، ادي القصه سهله وبسيطه، وغالبا بيكون المعجون اللي خاص الدواء اللي خاص بده بردك بيمشي على ده. ونيجي بعد كده بيكون عندنا المعجون الخاص بالصاج المجلفين. المعجون الخاص بالصاج المجلفين قلنا دون لو حاجه مستورده وكويسه وتمام ده بينزل على الصاج المجلفين على طول. ولو ما معكش قلنا تعمل ايه؟ تصنفر ايبوكسي وتنزل بالمعجون اللي هو في السوق المحلي، لكن اهم حاجه تخشن الالومنيوم او الصاج وتنزل بالايبوكسي. المعجون بتاع الصاج المجلفين ده بينزل في حدود 5 او 10 سم بس. اكبر المساحه اكبر من كده ولا تتمعجن يبقى لازم تنزل بالمعجون دون، يا اما الايبوكسي والقصه اللي احنا لسه قايلينها. نيجي عندنا بعد كده المعجون الفايبر، ده ليه دوام خاص بيه برضه. المعجون الفايبر نفس القصه بتاعتهم ولكن الحبيبات اعلى. حبيبات دون بتكون حبيبات مثلا ايه صغيره كده، ده حبيباته اعلى فبتبدا ان هي ترمي معاك اكتر، بيملى اكتر والواطي معاك والقصه دي. اما المعجون اللي هو الكومبي اللي هو المعجون الدوكو ده معجون هوائي بينشف بالهواء، ودون بيكون سهل القشره الجرد بيتصنفر معاك بسهوله. ويعني الموضوع بتاعه في الصنفره القشره الجرد بيكون سهل جدا بيلمبتش زي اي معجون من دي. في اي حاجه مش مفهومه سيبوها في التعليقات يا رجاله، ان شاء الله نتواصل معاكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.